السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، اللهم صل وسلم وزد وبارك على الحبيب المصطفى على آله وصحبه أجمعين، حبايبي وأخواتي في كل مكان عاملين إيه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. يا ريت لو مشتركتوش في القناة تشتركوا وتفعلوا زر الجرس، ويا ريت لايكات كتير جدا جدا على الفيديو ده. ونقول أسعار بورصة الطيور الخميس 5/12. السعر المعلن للفراخ البيضاء 69 جنيه، المستهلك 79 جنيه. الساسو المعلن 80 جنيه، المستهلك 90 جنيه. ويا ريت متشتريش بأكتر